أنور، مكلفة بالإعلام في جمعية الولاء للوطن ونائبة رئيس جمعية. لو كان تبين لنا اليوم شنو الموضوع الندوة اللي صارت؟ موضوع الندوة اليوم تونس ما بعد الثورة. وحاولنا باش نجيبوا جرحى ثورة وأهالي الشهداء، على خاطر نحن مركزين عليهم أكثر حاجة، ومركزين على زاد المعطلين على العمل، وإن شاء الله نلقاو حلول للجرحى وللمعطلين على العمل. بخلاف يعني فما نشاطات أخرى à part الشهداء والجرحى، فما نشاطات أخرى وإن شاء الله نجموا نحلوهم. شنو ممكن تقدم الجمعية للشهداء والجرحى الثورة؟ مثلا إعانات مادية معنوية، هذه حاجة. إذا كان ممكن زاد تشغيل بالنسبة للجرحى، تشغيل معناها اللي ينجم باش يخدم. وأهالي الشهداء كيف كيف نجموا نعاونوهم ماديا ومعنويا بحول الله. المصادر وتمويلات للجمعية لو كانت تبين لنا يعني شنو المصادر نتاعها؟ المصادر نتاعها رجال أعمال، وفي المرحلة القادمة سفراء إن شاء الله. إن شاء الله. شكرا. عايشك.